الله معكم أحبائي. شهدت الحرب الروسية الأوكرانية خلال الأيام الأخيرة تطورا لافتا على صعيد المعارك الجوية، مع تزايد الحديث عن استخدام روسيا لصواريخ زيركون فرط الصوتية في هجماتها ضد أهداف في أوكرانيا، بالتزامن مع تصاعد القلق الأوكراني بشأن النقص في الذخائر الاعتراضية ومنظومات الدفاع الجوي المتقدمة. وفي هذا السياق أصدر زيلينسكي تحذيرا غير معتاد للمسؤولين المعنيين بملف الدفاع الجوي، مطالبا بتسريع تنفيذ اتفاقات مرتبطة بالحصول على منظومات باتريوت وصواريخها الاعتراضية، ومحددا مهلة زمنية قصيرة لإنجاز الخطوات المطلوبة. فما الذي يجري بالضبط؟ وما أهمية صواريخ زيركون في الحسابات العسكرية الروسية؟ ولماذا تعتبر منظومات باتريوت عاملا محوريا في المرحلة الحالية من الحرب؟ هذا ما سنناقشه في هذا التقرير، فتأكدوا من مشاهدته كاملا ومشاركته عند الانتهاء منه. بداية، أعلن زيلينسكي أن هناك اتفاقا سياسيا على أعلى المستويات بشأن شراء منظومات باتريوت إضافية لصالح أوكرانيا، إلا أن الاتفاق لم يتحول حتى الآن إلى إجراءات تنفيذية مكتملة من الناحية القانونية والمالية والتقنية. وخلال اجتماع ضم ممثلين عن وزارة الدفاع والخارجية ومجلس الأمن القومي ومكتب الرئاسة، شدد زيلينسكي على ضرورة تسريع العمل في هذا الملف، معتبرا أن التأخير استمر لفترة أطول مما ينبغي. كما أكد أن المسؤولين المعنيين مطالبون بتقديم نتائج ملموسة خلال أيام قليلة، موضحا أنه ينتظر تقريرا نهائيا خلال الأسبوع الجاري يحدد ما إذا كانت إجراءات تنفيذ الاتفاق تتقدم بالفعل أم لا. وتعكس هذه التصريحات حجم الأهمية التي توليها كييف حاليا لملف الدفاع الجوي، خاصة في ظل تصاعد الهجمات الروسية بعيدة المدى. لكن لفهم خلفية هذا الضغط الأوكراني لابد من النظر إلى التطورات الميدانية الأخيرة. فخلال الأشهر الماضية اعتمدت روسيا بصورة متزايدة على استراتيجية الهجمات المركبة، والتي تجمع بين الطائرات المسيرة والصواريخ المجنحة والصواريخ البالستية وأنواع أخرى من الأسلحة بعيدة المدى. والهدف من هذه الاستراتيجية هو زيادة الضغط على شبكات الدفاع الجوي الأوكرانية وتعقيد عملية التصدي للهجمات. وفي هذا الإطار برز اسم صاروخ زيركون مجددا. فبحسب الأوكران استخدمت روسيا عددا من هذه الصواريخ خلال الضربات الأخيرة، وطبعا هذه الصواريخ لم يتم اعتراضها خلال تلك الليلة. ورغم أن تقييم نتائج أي هجوم يحتاج عادة إلى التحقق من مصادر متعددة، فإن مجرد تكرار الحديث عن زيركون يعكس الأهمية المتزايدة التي يحظى بها هذا السلاح في النقاشات العسكرية الحالية. فما هو هذا الصاروخ؟ هو صاروخ روسي فرد صوتي جرى تطويره أساسا لمهام ضد السفن. ومعنى آخر، فإن المهمة الأصلية لهذا السلاح كانت استهداف القطع البحرية الكبيرة مثل المدمرات وحاملات الطائرات وغيرها. لكن مع تطور الحرب الروسية الأوكرانية بدأت روسيا باستخدام هذا الصاروخ أيضا ضد أهداف برية. ويعد زيركون من أحدث المنظومات الصاروخية التي دخلت الخدمة العسكرية الروسية خلال السنوات الأخيرة، وهو جزء من جهود أوسع لتطوير أسلحة عالية السرعة يصعب اعتراضها بواسطة أنظمة الدفاع الجوي التقليدية. أما فيما يتعلق بالمواصفات الفنية، فإن معظم الولايات المتحدة تستند إلى تقديرات تقول أنه مدى الصاروخ يتراوح بين 600 و 1500 كيلومتر بحسب ظروف الإقلاع ونوع المهمة. سرعته قد تتجاوز 5 أضعاف سرعة الصوت خلال مراحل الطيران المختلفة، مع إمكانية الوصول إلى سرعات أعلى في المرحلة النهائية من القيام بالاستهداف. وهذه السرعات هي ما يمنح الصاروخ تصنيفه كسلاح فرد صوتي. لكن لماذا تثير هذه السرعة كل هذا الاهتمام؟ كلما ازدادت سرعة الصاروخ تقلص الوقت المتاح أمام أنظمة الرصد والإنذار والدفاع الجوي لاتخاذ القرار المناسب. فإذا كان الصاروخ المجنح التقليدي قد يمنح المدافعين عشرات الدقائق أحيانا للاستجابة، فإن الصاروخ فرد صوتي يمكن أن يقلص هذه الفترة إلى دقائق معدودة فقط. وبالتالي زمن وصول زيركون إلى أهداف داخل أوكرانيا قد يتراوح بين 3 و6 دقائق في بعض السيناريوهات.
وطبعا كل ذلك يعتمد من أين جرى إطلاقه وأين هو الهدف. لكن المبدأ الأساسي يبقى نفسه: الوقت المتاح للرد يصبح أقصر بكثير. وهناك عامل آخر لا يقل أهمية عن السرعة، وهو طبيعة المسار الذي يتبعه الصاروخ. يعني يمكن لزيركون أن يحلق على ارتفاعات عالية جدا خلال جزء من رحلته قبل أن يبدأ مرحلة الهجوم النهائي، وهذا يجعل مهمة تعقبه واعتراضه أكثر تعقيدا مقارنة ببعض الصواريخ الأخرى. كما أن الجمع بين السرعة العالية والارتفاع الكبير يفرض تحديات إضافية على أنظمة الدفاع الجوي. وفيما يتعلق الآن في موضوع يعني هو أساسا سمي السفن، فلماذا الآن يتم استخدامه هنا؟ يعني كما قلنا فيما يتعلق بهذا الشأن جرى تعديل الاستفادة من خصائصه لاستهداف أهداف برية. والسؤال الذي يطرح نفسه هنا هو: هل يمكن إسقاط هذه الصواريخ؟ الإجابة المختصرة هي نعم من حيث المبدأ، ولكن يعني عملية الاعتراض ليست سهلة. فالصواريخ الفرد صوتية تمثل تحديا معقدا لأي منظومة دفاع جوي في العالم، وليس فقط بالنسبة لأوكرانيا. ويعتمد النجاح في الاعتراض على مجموعة كبيرة من العوامل، من بينها موقع بطاريات الدفاع الجوي، وتوقيت اكتشاف الهدف، ونوع الصاروخ الاعتراضي المستخدم، وطبيعة المسار الذي يتبعه الصاروخ المهاجم. وهنا نصل إلى منظومات باتريوت التي لطالما اعتبرت من أهم منظومات الدفاع الجوي التي حصلت عليها أوكرانيا منذ بداية الحرب، وهي أهمها. وقد أثبتت هذه المنظومات قدرتها على التعامل مع أنواع متعددة من الصواريخ البالستية. لكن امتلاك المنظومة وحده لا يكفي، فالفعالية القتالية تعتمد أيضا على توفر مخزون كاف من الصواريخ الاعتراضية. يعني هنا نعود مجددا إلى النقطة التي تثير قلق أوكرانيا. يعني الأوكران يواصلون الحديث عن مخزون الذخائر الدفاعية، وهناك ضغط كبير عليها نتيجة استمرار الهجمات الروسية واسعة النطاق. أي شبكة دفاع جوي تواجه تحديين رئيسيين: التحدي الأول هو القدرة التقنية على اعتراض الهدف، والتحدي الثاني هو القدرة على الاستمرار في الاعتراض لفترات طويلة دون استنزاف المخزون. وفي الحروب الطويلة يصبح العامل الثاني بالغ الأهمية، فحتى أكثر الأنظمة تطورا يمكن أن تواجه صعوبات إذا تعرضت لضغط مستمر لفترات طويلة. أما من الجانب الروسي فيعني موضوع كم ينتج الروس من صواريخ زيركون، هذه أمور لا يمكن معرفتها حتى اللحظة. ولكن يبدو أن زيركون يستخدم ضمن استراتيجية أوسع تهدف إلى تنويع الوسائل الهجومية وإضافة تحديات جديدة أمام الدفاعات الجوية الأوكرانية. أحبائي، يعني في خلاصة لهذا الكلام، يعني روسيا تواصل استخدام مزيج متنوع من الوسائل الصاروخية زيركون فرد صوتية، بين تسعى أوكرانيا من بين هذا الصاروخ، بينما تسعى أوكرانيا لتعزيز دفاعاتها وتسريع الحصول على أنظمة وذخائر إضافية. ويبقى العامل الحاسم خلال الأشهر المقبلة مرتبطا بقدرة كل طرف على الحفاظ على توازنه بين الهجوم والدفاع، الإنتاج والاستهلاك، والموارد المتاحة، والاحتياجات الميدانية المتزايدة. وبالتالي هذه الحال في هذه الحرب. أحبائي، هذا كان موضوعنا اليوم. أي جديد في هذا الشأن سأوفيكم به لاحقا. تأكدوا من انضمامكم للقناة، مشاركة الفيديو، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.